السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم وما زلنا مع تفسير القرآن الكريم مع الأستاذ الدكتور عبد الحميد هنداوي أستاذ البلاغة بكلية دار العلوم جامعة القاهرة. أهلا ومرحبا يا دكتور. صلى الله عز وجل أن يتقبل. كنا في اللقاء الماضي يا دكتور مع الآية 44 من سورة البقرة: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. وقال تعالى في الآية التي بعدها: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. نتوقفنا عند واو الحال في الجملة الاسمية وأنتم تتلون الكتاب. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا في الحلقة السابقة إن الله عز وجل في هذا السياق يأمر بني إسرائيل وخاصة علماءهم وأحبارهم بما يزكي نفوسهم ويصلحها. فبدأ: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. ثم عاب عليهم أنهم يأمرون الناس بما لا يفعلونه ولا يلتزمونهم بإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة مع أنفسهم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. وكلمة البر هي كلمة جامعة لكل صنوف الخير، لكل أنواع الخير، اسم جامع لكل أنواع الخير، أي معروف، أي خير. كل الإيمان وشعب الإيمان وكل ما أنزل الله عز وجل من الطاعات في كلمة البر. أتأمرون الناس بالبر، يأمرون الناس بالبر. كل من يسأل عن معروف أو يأمر بها، لكن هو لا يأتمر بها. وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. وأنتم الواو، وقفنا عند الواو أنها واو الحال، أي والحال أنكم تتلون الكتاب وأنتم تتلون الكتاب. وتلاوة الكتاب من شأنها أن تزكي النفوس، لأن وأنتم تتلون الكتاب عندك الله عز وجل حدد يعني وظيفة الرسول صلى الله عليه وسلم فيه. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. فتلاوة الآيات من أهم الوسائل التي تزكي النفس، يطلع المأتي ويزكيه. هؤلاء خلاف ذلك. هؤلاء خلاف ذلك. فتلاوة الآيات يعني الفائدة التي نجنيها من تلاوة القرآن ومدارسته هي تزكية النفوس، التفكر والتدبر الذي يعود علينا بزكاة نفوسنا. وهذا لا يكون إلا إذا كان جهاز الاستقبال اللي هو القلب مستعد ومقبل على القرآن القلب فيه طهارة ومستعد للاستقبال. لكن إذا كان القلب معرضا، تخيل شوف مثلا واحد منهمك في عمل وبجواره مثلا من يتكلم ومن كذا ويفعل كذا، وهو يعني لا يتأثر. ليه؟ لأنه هو منهمك فيما هو فيه. فكذلك هؤلاء منهمكون في لذاتهم وشهواتهم ولا يتأثرون بزواجر القرآن. وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. ولذلك في أثر تلاوة الكتاب في هذه الليالي الرمضانية الجميلة نذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان كل ليلة، الحديث في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما أن قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس صلى الله عليه وسلم، وكان أجود ما يكون في رمضان، وذلك حين يلقاه جبريل. وكان جبريل يلقاه كل ليلة يدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة عليه الصلاة والسلام. الرسول صلى الله عليه وسلم هو جواد وكريم، لكن يصير أجود بالخير من الريح المرسلة. لماذا؟ لهذه العوامل. بالك أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنه في رمضان، وأنه يلقاه جبريل الصحبة الصالحة، وأنهم يجتمعان لتلاوة القرآن وتدارسه. فكل هذه الأسباب ترفع من معنويات الرسول صلى الله عليه وسلم وترفع من حالته الإيمانية. وهو الرسول صلى الله عليه وسلم تصل إلى أقصى درجات الكرم والجود صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. واستعينوا بالصبر والصلاة. هذا أيضا في نفس السياق نفسه. والخطاب كله لبني إسرائيل ولغيرهم لينتفع. نعم. يعني هذا الخطاب لبني إسرائيل ونحن ينتفع بهذه النصيحة. هذه كلها الأمور التي تزكي النفس. واستعينوا بالصبر والصلاة. الصبر والصلاة هذه من الأمور التي تزكي النفس. الصبر بكل أنواعه، الصبر على الطاعة، الصبر عن المعصية، والصبر على القضاء، الصبر على التكاليف الشرعية. فالصبر أنواع. تصبر نفسك لله عز وجل، واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم
اصبر لربك ولطاعته ولأوامره، واصبر نفسك عن المعاصي أيضا، تصبر تحبس نفسك، الصبر عن حبس النفس. فالصبر على القضاء والصبر على التكاليف والصبر لله عز وجل والصبر على بلائه، كل أنواع الصبر مما يزكي النفس ويصلحها. واستعينوا بالصبر والصلاة. من الأمور التي تزكي النفس، من خير ما يزكي النفس الصبر على المنهج والصبر على القضاء والصبر على التكاليف والصلاة. والصلاة شوف جعلها معادلة لذلك. الصبر دي شملت المنهج كله، استعينوا بالصبر، الصبر على التكاليف والكذا وكذا، كل يعني المنهج بما فيهم الصلاة، لكن خص بايه الصلاة لعظيم درجاتها ورفعتها، وإنها لكبيرة. وإنها هنا تعود على الصلاة. مش سهل ان انت تقوم تصلي ركعتين، يعني تلاقي واحد الموفق من وفقه الله. واحد ممكن يقوم ينقل جبل لكن لا يصلي ركعتين، تقيلة قوي على قلبه وكبيرة. صحيح. ده بيحصل، تقول له تعالى معايا مشوار يروح، طب قوم صلي، يقول لك ادعي لي ربنا يهديك. لأنه لم يخشع لله. صحيح، لم يخشع قلبه ويخبت لله عز وجل. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. نسأل الله عز وجل أن يخشع قلوبنا وأن يذللها لطاعته. نعم. وهنا اللهم امين يا رب العالمين. وهنا صفات الخاشعين اللي هم ايه بقى؟ من هم؟ الذين يظنون انهم ملاقو ربهم. يظنون انهم ملاقو ربهم. هذه تحتاج الى حلقه لكي نقف عند معنى الظن هنا، الذين يظنون انهم ملاقو ربهم. ولتكن الحلقه القادمه ان شاء الله تعالى. اشكر الدكتور عبد الحميد هنداوي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.